سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بصحه جيده ان شاء الله. قبل ما نبداو نصليو السلام على رسول الله. وكيف ما كتشوفوا اليوم غندير معكم درس ديال ساحره الالوان، راندا ساحره الالوان. كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم ويكون التفسير ديالي واضح ان شاء الله باذن الله، ونبداو على بركه الله. ندوى البنات على بركة الله. كيف ما كتلاحظوا دابا انا قديت يعني الثوب قطعته من جناب بحال اللي غندير الكوزه عاديه. تنقاد دابا الخدمه ديالي، ودابا غادي نحط الحرير اللي غنخدم به. انا ديجا فاتلاه، هانتوما كما كتلاحظوا عندي 7 ديال الالوان. غادي نخدم 7 ديال الالوان هما اللي غيعطيوني هذيك الرشمه ديال ساحره الالوان، 7 الالوان. دابا البنات غندوي على بركه الله. اول حاجه غادي نقادو فناتي مزيان. انا درت جمعت هادي مع هادي باش يتقادوا ليا. عاد غنبدا الخدمه. دابا عندي هنايا غنضرب في الثوب المره الثانيه باش نجمع هذوك النقطتين بحال هكا. دابا انا جمعته. دابا غنبدا نخدم بالزياده، غنخدم 4 ديال الصوفه بالزياده. نتوما لاحظوا معايا، ها هي الدقه الاولى. غنجي لهنا الثوب، غادي نضرب دقه، غنديرو الزياده يعني ما بين الثوب والخيط. عندي هنايا غنزيد وحده، دقه وحده انا زدتها ونستمر. عندي هنايا نقطه، ها هي ندخل ديال الثوب. الغرزه الثانيه الغرزه الثانيه غنضرب في الثوب، ندير غرزه زياده ثالثه ونستمر بهذه الطريقه. هذه ثانيه غنخدم في هذيك نقطه الزياده، غندير غرزه بهذه الطريقه ونضربو في الثوب، ندير زياده. ها هي هانتوما ما بين الثوب وهاد الخويه كتسمى زياده. جوج شحال غنطلع عندي؟ 1 2 3 4. غنكتفي بهذا القدر، غنكتفي ب4 الزيادات. ودابا غنخدم في هاد الجهه هادي، غنحاول ندير 7 ديال الاهرامات. هانتوما لاحظوا معايا الطريقه اللي غندير فيها الاهرامات. غادي نضرب في الثوب وغادي نضرب في نقطه الزياده، غنزيد دقه ولا غرزه، غنزيد غرزه. ها هي تزادت دابا بهذه الطريقه. هذيك الغرزه اللي زدت غنخدم فيها غرزه ثانيه وغنضرب في الثوب بهذه الطريقه. هذه غنضرب في غرزه الزياده، غنزيد غرزه بهذه الطريقه. هذه نزيد غرزه. اسمحوا لي البنات باش تبان ليا بهذه الطريقه. انا متبغيش نقطع، تنبغي نوريكم يعني اي حاجه وقعت في الخدمه تشوفوها باش تعرفوا كيفاش يعني تنقضوا الموقف. ها هي الغرزه بانت ليا، ها الثانيه غادي نخدم عاوتاني، نزيد غرزه هنا. ها الثانيه ديال الزياده ونضرب في الثوب، غنزيد غرزه باش يولوا عندي 3 الغرز. ها 1 ها 2 ها 3. اذا عندي هنا 3 ديال الغرز، وعندي 3 ديال الدقات. 1 2 3. غادي نزيد دقه هنا. 1 ها 2 ها 3 ونضرب في الثوب. اذا ها الهرم الثاني، ها الاول ها الثاني.
دابا غنطلع 7 على عدد الالوان اللي عندي، 7 ديال الدقات. غنعاود نضرب في الخوا، غندير زياده ديال الغرزه ياك، وغادي نعاود نضرب فيها هي نيت هذيك زياده الغرزه، ما غنمشيش للاخر، غنضرب في هذيك زياده الغرزه بحال هكذا ونضرب في الثوب. غنعاود نضرب هنايا، نزيد غرزه زائده و هاد الثانيه غادي نضرب هنايا واحد، نضرب في غرزه الزياده ونضرب في الثوب. غادي نزيد غرزه، دائما كنضيف غرزه، واحد ها جوج ها ثلاثه. اذا شحال عندي ثلاثه، غادي نسدها، واحد ها جوج ها ثلاثه. بهاد الطريقه هاد البيراميد الثالث ها هو وجد بهاد الطريقه هادي. دابا غنضرب في الثوب ونخدم البيراميد الرابع ولا الهرم الرابع، عفوا ها الغرزه ديال الزياده غنضرب نيت فيها، عفوا ديما كنضرب في الغرزه الزياده، واحد ثانيه هنا، ونستمر على الطريقه حتى نكمل 7 ديال الاهرام. ديما نزيد بهاد الطريقه، واحد وهاد الثانيه، ونبقى غادا كنزيد، واحد ها جوج ثلاث ها واحد ها جوج ها ثلاثة، ونستمر بهاد الطريقة. صافي انا كملت. دائما 3 الغرزات البنات باش تمشي لكم هاد الخدمة ديال 7 الوان، دائما حاولوا انكم تخدموا ب3 ديال الغرزات. ونكمل حتى نكمل عندي 1 2 3، خصني دابا كمل 7. من كملنا البنات نرجع لكم. دابا البنات بعد ما كملت 7 ديال هادوك الاهرامات، عندي هذه لابازيه 1 2 3 4 5 6 ها 7. دابا غنخدم يعني 7 اخرين، يعني ابتداء من هذيك لاباز اللي دازت. اذا هذه هي الاولى وغنطلع ب7، الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه والسابعه. نبداو كما بديت هنا نبدا هنا. دائما ناخذ الخيط نثبت بدا الخيط ديالي بهذه الطريقه بحال هكذا ونكمل. دائما غنزيد هنايا غدا وكنزيد، غنزيد عوينه هنايا ها الاولى بحال هكذا ونخدم فيها. غنزيد الزياده الثانيه بهذه الطريقه، وهذه هي الثانيه. دابا 1 ها جوج. دابا نخدم الثالثه، ها 1 ها العين الثالثه بحال هكذا، 1 ها جوج ها 3. اذا كونت 3. غنبقى غادا ب3 دقات، غنرجع ب3. ها 1 ها جوج ها 3. صافي ونسد هنا، غنزيد وحده. صافي هنا كملت 3. دابا هنا غنزيد وحده، غنعاود نخدم فيها هذيك الزياده، غنخدم فيها العين الاولى ونضرب في الثوب.
نزيد العين الثانيه، ها واحد ها جوج. اذا شحال عندي؟ واحد ياك، ها الثانيه هما جوج عندي. دابا غنزيد الثالثه، غنضرب في الثوب ونمشي للفراغ ونخدم، نزيد عين. اذا واحد ها جوج ونستعمل. اذا هنا كونت 3 ديال العيون باش تعطيني هذاك الهرم، يعني 3 يكون متساوي بهذه الطريقه، ونسد بهذه الطريقه، ونبقى غدا كنزيد. ها نتوما البنات، ها واحد ها جوج، وغنكمل حتى نوصل للسابع، ومن تما غادي نوريكم كيفاش غنبدا التقنيه الثانيه. نرجع لكم البنات ان شاء الله. دابا البنات بعد ما كملنا هاد لي تيراميد ولا الاهرامات الاولين اللي بدينا بهم، انا المهم غنسميهم اهرامات. دابا غنبداو نعمروا هاد الخويات. هانتوما تبعوا معايا الطريقه. غنبداو من هاد النقطه هذه، يعني من هاد العين هذه الاولى اللي حبسنا فيها، غادي ندير عقده بدايه ديال اللون المغاير. ها واحد ها جوج ها ثلاثة. واخا دابا غنجي هنا في الجنب، هانتومايا في هاد الخويه هادي، ونخدم وحده ونعاود نخدم 3. واحد ها جوج ها 3 بهاد الطريقه هادي، ونستمر. كنظن انها واضحه. هانتوما غنجيو لهاد النقطه هادي، ديما العين اللي خلينا هي اللي كنخدموا فيها. ها واحد ها جوج، ديما 3 ديال الدقات، ها 3، ونخدم هنايا. هانتوما الا لاحظتوا هي العين باينه، راها اصلا خارج، يعني هي بين راسها. ها واحد ها جوج ها 3. غنمشي للصف الثالث. ها واحد ها هي هذيك النقطه اللي خليت، ها جوج واحد ها جوج ها 3، ونقفل هنايا بهذه الطريقه هذه. دابا هنا شحال درت؟ ها الصف الاول الثاني الثالث. دابا خاصني نرجع، غادي نرجع باش نخدم هاد لي تيراميد هادو. ها واحد ها جوج ها 3. واخا والرابعه هي هاد النقطه هذه، واخا خدمت فيها الاولى غنخدم فيها الثانيه، غنخدم فيهم يعني 2 دقات. ها الثانيه ها واحد، اذا غنطلع الاهرام الثاني. ها جوج ها 3، ونجي هنايا لهاد النقطه هذه ونخدم، نبقى غادا مزقزقيا مع. ها واحد ها جوج ها 3. غنخدم دابا في الخوا، غندير عقده. ها هي هاد العقده هذه، ها هي شفتوها، نخليها وغنبدا نخدم. ها واحد ها الثالثه، واحد جوج ها 3، ونسد هنا. ها واحد ها جوج ها 3، ونرجع ب3. ها واحد ها جوج ها 3، ونطلع للنقطه ديال كملت 3 صفوف. واحد ها جوج، لا تسمحوا لي، ها واحد
ها جوج، ها ثلاثة. نكمل ثلاثة ونرجع باش نمشي للجهة الأخرى. نكمل واحد، جوج، ثلاثة. ديما هذيك النقطة اللي خدمت فيها هذيك الخدادة كنعاود فيها. ها نتوما بهذه الطريقة، واحد، جوج، ها ثلاثة. كنظن انها واضحة. ونكمل حتى نكمل لي بيراميد اللي عندي كاملين. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. ونستمر بهذه الطريقة ونرجع لكم البنات. البنات هانتوما كما كتلاحظوا ها هما لي بيراميد كملوا. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. ديما غنطلع بسبعة. دابا غنبدا الجهة الأخرى. هانتوما لاحظوا معايا، هانتوما غنجي ديما لهاديك النقطة ديال الزيادة اللي عندي هنايا، وغادي نجمع بها بهاد الطريقة هادي ونستمر. واحد، ها جوج، هاد الثالثة ديما واخا هادي خدمت فيها غنعاود نخدم فيها لأن هي اللي غتعطيني الثالثة. هاد الثالثة ونستمر. واحد. دابا غنرجع حتى هنا خصها تكون عندي الخويه. ديك الخويه الاولى خصها تكون عندي هنايا. ها واحد، ندير يعني نقطه الزياده. ها جوج، ها ثلاثة. ديما هاد الخويات هادو هما اللي كنخدم فيهم. ها همايا الا لاحظتوا هاد الخويات هما اللي كنخدم فيهم. نجي لهنا وندير غرزه. نبقى غادا. واحد، جوج، ديما نحسب ثلاثة البنات. ثلاثة. نخدم في الخوا وندير غرزه ولا عين. ها هي شفتوها باش تكون عندي. ها واحد، ها جوج، واحد، جوج، ها ثلاثة. ونخدم في الثوب ونعاود نخدم هنا. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. هذيك العين اللي خدمت فيها ولا الغرزة. ونبقى غادا. واحد، ها جوج، ها ثلاثة. صافي. ونمشي لهذيك العين اللي خدمت فيها هي باش كملت 3 صفوفه. واحد، غدا جايه غدا جايه يعني دابا نكمل 3. دابا غادي نرجع. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. ونستمر. ها 4، ها 5، ها 6. دابا نخدم في الجنب ونستمر. واحد، ها جوج، ها ثلاثة. ونرجع. واحد، ها جوج، ها ثلاثة. ونستمر بهذه الطريقة حتى نكمل 7 ديال الاهرامات. ها واحد، ها جوج، برضو ها واحد، ها جوج، ها الثالثة. ونبقى غادا بهذه الطريقة حتى نكمل لي بيراميد ديالي كاملين ان شاء الله. ونرجع لكم البنات. دابا البنات بعد ما كملنا هاد لي بيراميد ولا الاهرامات الاولين اللي بدينا بهم، انا المهم غنسميهم اهرامات. دابا غنبداو نعمروا هاد الخويات. هانتوما تبعوا معايا الطريقه. غنبداو من هاد النقطه هادي، يعني من هاد العين هادي الاولى اللي حبسنا فيها. غادي ندير عقده بدايه ديال اللون المغاير. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. واخا
دابا غنجي هنا في الجنب، هانتومايا في هاد الخويه هادي، ونخدم وحده ونعاود نخدم 3. 1 ها 2 ها 3 بهاد الطريقه هادي، ونستمر. كنظن انها واضحه. هانتوما غنجيو لهاد النقطه هادي، ديما اللاين اللي خلينا هي اللي كنخدموا فيها. ها 1 ها 2 ديما 3 ديال الدقات، ها 3 ونخدم هنايا. هانتوما الا لاحظتوا هي العين باينه، راها اصلا خارج، يعني هي بين راسها. ها 1 ها 2 ها 3. غنمشي للصف الثالث. ها 1 ها هي هذيك النقطه اللي خليت. ها 2 1 ها 2 ها 3 ونقفل هنايا بهاد الطريقه هادي. دابا هنا شحال درت؟ ها الصف الاول، الثاني، الثالث. دابا خاصني نرجع، غادي نرجع باش نخدم هاد لي تيراميد هادو. ها 1 ها 2 ها 3. واخا، والرابعه هي هاد النقطه هادي، واخا خدمت فيها الاولى غنخدم فيها الثانيه، غنخدم فيهم يعني 2 دقات. ها الثانيه. ها 1 اذا غنطلع الاهرام الثاني. ها 2 ها 3 ونجي هنايا لهاد النقطه هادي ونخدم، نبقى غادا مزقزقيا مع. ها 1 ها 2 ها 3. غنخدم دابا في الخوا، غندير عقده. ها هي هاد العقده هادي، ها هي شفتوها، نخليها وغنبدا نخدم. ها 1 ها الثالثه. 1 2 ها 3 ونسد هنا. ها 1 ها 2 ها 3 ونرجع ب3. ها 1 ها 2 ها 3 ونطلع للنقطه ديال كملت 3 صفوف. 1 ها 2 لا تسمحوا لي. ها 1 ها 2 ها 3. انا كملت 3 ونرجع باش نمشي للجهه الاخرى. كمل. 1 2 3. ديما هذيك النقطه اللي خدمت فيها هذيك الخداده كنعاود فيها. ها نتوما بهذه الطريقه. 1 2 ها 3. كنظن انها واضحه، ونكمل حتى نكمل لي بيراميد اللي عندي كاملين. ها 1 ها 2 ها 3 ونستمر بهذه الطريقه ونرجع لكم البنات. البنات هانتوما كما كتلاحظوا ها هما لي بيراميد كملوا. 1 2 3 4 5 6 7. ديما غنطلع ب7. دابا غنبدا الجهه الاخرى. هانتوما لاحظوا معايا، هانتوما غنجي ديما لهذيك النقطه ديال الزياده اللي عندي هنايا، وغادي نجمع بها بهذه الطريقه هذه ونستمر. 1 ها 2 هاد الثالثه. ديما واخا هادي خدمت فيها غنعاود نخدم فيها لان هي اللي غتعطيني الثالثه. هاد الثالثه ونستمر. 1 دابا غنرجع حتى هنا. خصها تكون عندي الخويه، ديك الخويه الاولى خصها تكون عندي هنايا. ها 1 ندير يعني نقطه الزياده. ها 2 ها 3. ديما هاد الخويات هادو هما اللي كنخدم فيهم.
ها هما الا لاحظتوا هاد الخويات هما اللي كنخدم فيهم. نجي لهنا وندير غرزه، نبقى غادا واحد جوج، ديما نحسب 3 البنات، 3 نخدم في الخوا وندير غرزه ولا عين. ها هي شفتوها باش تكون عندي، ها واحد، ها جوج، واحد جوج، ها 3 ونخدم في الثوب ونعاود نخدم هنا، ها واحد، ها جوج، ها 3 هذيك العين اللي خدمت فيها ولا الغرزه، ونبقى غادا واحد، ها جوج، ها 3 صافي. ونمشي لهذيك العين اللي خدمت فيها هي باش كملت 3 صفوفه، واحد غادا جايه غادا جايه، يعني دابا نكمل 3، دابا غادي نرجع، ها واحد، ها جوج، ها 3 ونستمر، ها 4، ها 5، ها 6. دابا نخدم في الجنب ونستمر، واحد، ها جوج، ها 3 ونرجع، واحد، ها جوج، ها 3 ونستمر بهذه الطريقه حتى نكمل 7 ديال الاهرامات. ها واحد، ها جوج، باردو، ها واحد، ها جوج، ها الثالثه، ونبقى غادا بهذه الطريقه حتى نكمل لي بيراميد ديالي كاملين ان شاء الله. ونرجع لكم البنات. بنات كما كتلاحظوا كما قلت لكم ان المرحله الاولى حنا كملناها، دابا غادي نطلع بلا باز. لا باز هي انني هاد الخيط يعني ديال الارضيه ديال الثوب هو غنطلع بيه بثلاثه، غنطلع هنايا بثلاثه ونطلع هنايا، نخلي واحد جوج ونطلع بثلاثه ونخلي واحد جوج ونطلع بثلاثه، لانه هما اللي غادي نخدم عليهم يعني المرحله الثانيه. نبداو على بركه الله. دابا غنبدا نخدم المرحله الثانيه كما وريتكم في الخدمه بحال هكذا، ونبداو دائما نخدم بثلاثه دقات، واحد جوج 3. هي البنات 3 دقات هما احسن، يعني لا في العرض، يعني لا من ناحيه العرض لا من ناحيه ديال كلشي، كيجيو 3 دقات هما احسن حاجه. اللي بغى يزيد مازال يعرضها يقدر يدير، ولكن غتجي شويه مقيته، يعني ما غاديش تجي زوينه. اللهم احسن عرض غادي تخدموا به هما 3 ديال الدقات. ونستمر دابا نطلع بلا باز كما قلت لكم، نبقى دائما نزيد بثلاثه ونبقى غادا طالع، واحد، ها جوج، ها 3 بهذه الطريقه هادي، ونكمل. سمحوا لي البنات شويه ضربني البرد هاد الصباح، الا كان شويه الصوت يعني مريض. بالنسبه للراندا راه كنخدم مراحل، يعني راه ما يمكنش ليا نشد فيديو نشدو من الاول حتى الاخر، لان هي كتبغي الوقت وكتبغي اللي يبرك ليها. نتوما راكم عارفين يعني كاين بنادم عنده مشاغل، عنده بزاف ديال الحوايج. ايوا نستمر بهذه الطريقه، بحال هكذا، ونطلع بلا باز يعني اللون ديال الثوب الاصلي. صافي بقى طالعه بحال هكذا بهذه الطريقه، واحد، ها جوج، ها 3. دابا نبقى غدا خدامه في الخوا، واحد، واحد، ها جوج، ها 3، واحد، ها جوج، ها 3
واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة مقطعة بهاد الطريقة. ها هكذا. هانتوما كتلاحظوا واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ونستمر. واحد، جوج، ها ثلاثة، ونستمر. كما قلت لكم نقز جوج هنا وندير الثالثه، ونقص هنا جوج وندير مقطعه بنفس اللون. نرجع لكم البنات ان شاء الله. دابا البنات كما كتلاحظوا هانتوما انا كملت هادو، وكما وريتكم في لافوطو. دابا غنبدا يعني نعمر هنايا هاد الخويات، ولا باز هما هاد الثلاثه هادو اللي بديتها، هما الخيوطات ديالهم هما اللي غنطلع بهم ان شاء الله. هانتوما كنتمنى انها تكون واضحه لكم، وحتى حتى الطريقه ديال يعني ديال الشرح تكون واضحه. اذا كان شي حاجه ما واضحه ولا شي حاجه الله يخليكم خليوها لي في لي كومونتير، وديك الساعه انا غادي نشرح لكم مزيان باذن الله. ونبداو على بركه الله. دابا غنبداو نعمروا يعني هنايا، يعني المرحله. دابا عندنا المرحله الاولى، المرحله الثانيه، دابا المرحله الثالثه. غنرجع باش غنعمر. دابا مادام طلعت بهاد لاباز هادي سكيفي، خاصني نخدم يعني باول لون، واخا يكون الارضيه غنخدم بيه اوكي باش تعطيني واحد التدرج في الالوان. اذا غنبدا بهذا الخضر هذا، واخا هو الارضيه ديال الثوب غادي نبدا به. ها نتوما لاحظوا معايا الطريقه اللي غنخدم بها، طريقه سهله بزاف بزاف. انتم ماشي غير تتبعوا المراحل، راه كلشي غيدوز في امان الله. دائما البنات هذاك الرويس الاولاني حيدوه باش ما تشنتفش لكم الخدمه، ونبداو على بركه الله. دابا هنايا ماشي غنخدم هكذا، غنخدم يعني غتكون طالعه فوحده، غنحبس هنا نفس اللون غيتحبس في هذا الخضر هذا. نبداو على بركه الله. نبداو كما كنبداو كاع يعني كاع النقاط من تغيير اللون. كنبداو باول غرزه، ها هي، لا منقولوش لا غرزه يعني عوينه كما كيقولوا الناس الوالا. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه. دائما 3 دقات ونخشي في الثوب هنايا. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه. انا هاد الطريقه هادي غنخدمها معكم دقه دقه يعني كامله باش تعرفوا لا ديفيرونس بينها وبين هاد الاهرامات اللي درنا الاولين، ولا هاد لي كارو اللي درنا الاولين. ها جوج، ها ثلاثه. نبدا نخدم في هذاك لو فيغ. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ونستمر. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ونسد ونستمر. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، نسد هنايا. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، نطلع. ملي غيتقاد ليا الصف دابا غنخدم من هنا حتى لهنا، يعني 6 ديال الدقات غنخدمهم كاملين. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، نكمل. ها 4، ها 5، ها 6، بحال هكا. ونبدا نجمع، نخدم في الجنب. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ها 4، ها 5، ها 6،
ونستمر. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة. نكمل. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة. ما بغيتش نوقف لكم البنات، بغيت نستمر بهذه الطريقه هذه باش تشوفوا الرشمه كي غطلع. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة. صافي دابا وصلت للحد. ها هو غادي نمشي بستة ونرجع بستة باش نبدا ننقص عاوتاني نرجع لثلاثة ديالي. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. ها نتوما دابا انا استخدمت ثلاثة في الحد ديالي. دابا غنبدا نرجع. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. صافي غنبدا دابا نخدم بثلاثة باش يطلع ليا هاد الرشمه هادي. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، باردون ها الثالثه هي هادي. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. ونحبس هنا. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ونرجع ونحبس. واحد، ها جوج، ها ثلاثة. صافي ها هما محسوبين كما كتلاحظوا. انا خدمت ها واحد، ها جوج، هاد يعني هنايا جوج ديال الكروات وهنا جوج ديال الكروات. اوكي دابا غنكمل بعدا هادي هنايا نكملها ونرجع لكم البنات باش نوريكم ملي غندير اللون الثاني ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا دابا البنات، ها نتوما ها هي يعني اللون الاساسي اللي هنايا ها هو بديت به. عاوتاني هذا الموديل هذا دابا غنمشي بهذا التدرج هذا، يعني هاد الالوان اللي خدمت بهم من الاول هو اللي غنرجع به. وغادي غنبدا من الوسط، دائما نبدا من هاد الاتجاه هذا. غنبدا نخدم يعني نفس الشكل، نفس هاد الخدمه هذه غنطلع بها 7 المرات. واحد يعني اللون الاساسي واحد وستة الالوان المتبقيه. ونستمر بهذه الطريقه هذه. نبدا يعني اللون الاخر، كتمشي الخدمه نقيه وكتمشي يعني بواحد التدرج. واحد، ها جوج. دائما البنات نقول لكم كنطلع بثلاثه ديال الدقات باش تجي لي خدمه هكذا متساويه، يعني ما تيكون لا ديكالاج لا والو. ها نتوما شوفوا الخدمه كي غادا مقاده. ونستمروا بهذه الطريقه هذه حتى نكملها ان شاء الله. يعني سمحوا لي يعني 7 الوان نكمل. هاد 7 الوان هما اللي غنطلع بهم ونرجع لكم البنات بعد ما نكمل. كنظن ان نفس الطريقه اللي خدمت بها هاد الزقزاق هذا غنخدم بها الاخرين، وان شاء الله يتبعوا معايا. زعما راها واضحه. ولكن عندكم كما كنقول اي تساؤل يمكن لكم انكم تصيفطوا لي دي ميساج في الواتساب، يعني باردون ماشي في الواتساب اعتذر، صيفطوا لي يعني دي ميساج هنايا في اليوتيوب وغادي نجاوبكم على الاسئله ديالكم كاملين باذن الله. ونستمروا بهذه الطريقه هذه. رجع لكم البنات. هانتوما كما كتلاحظوا البنات، ها هي المرحله الاولى كملناها. ها المرحله الثانيه. هنا غنوقف لكم الفيديو باش يعني تعرفوا يعني تخدموها ايتاب باغ ايتاب ان شاء الله. ونرمي لكم الفيديو الثاني ديالها باذن الله. هانتوما كما كتشوفوا هما 7 ديال الالوان
ها هو السابع الله غنبدا فيه. هانتوما كما كتلاحظوا باش نكمل التدرج ديالي. شفتوا كي كتجي، انا نقربها لكم باش تشوفوا الخدمه كيفاش غادا، يعني بعبر واحد. هانتوما نقربها لكم مزيان بهذه الطريقه هذه. ونخليكم البنات دابا في هذا الفيديو هذا، يعني تعلموا لاباز الاولى تخدموا عليها. وكما كنقول لكم البنات دائما ما تنساوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. والله يوفق الجميع باذن الله. وكنتمنى ان الدرس ديال اليوم تستافدوا منه. ومهم انا هاد الجلب هادي ان شاء الله غنكملها معكم ايطاب باغ ايطاب. غادي نوريكم كيفاش تخدموا الملاقيه، وعندي واحد الملاقيه زوينه نوريها لكم حتى هي بحق حتى نكملوا ان شاء الله القدام. انا كنبغي نكمل القدام هو الاول، لان الا كملتي القدام راه بطبيعه الحال غير الخدمه كلها كتكمل. وخليت لكم راحه الساعه، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجديد باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.